اي هذا حجرطان العفلوقي. اي. يقولون قعد الفجر لقى دار ولفه مفلش وشايب، يقول ركب فرسه ولكد وراهم كتر الحمزة. يقول لقى سيد من السادة الياسير، قال له بيت، قال له هم ضعن مر عليك حكي اهل معدان، هم ضعن مر عليك حكي اهل معدان، شالوا بلا يوداع غبشوا يا لاذان. قال له السيد، قال له هواية تمر رضعون تضحك وتبكي، بس ضعن مر ينوح ولا ربه يشكي. الله، هذا هم واحد يقولون عاشق له وحده. اي. في فترة الايام خربوا، تمرضت هي، قال لها فلانه بالمستشفى لازم تروح لها تعالج. فجاها للمستشفى تعالج، هي فتحت عينها انا فلان واجب. قالت له تجيب له راس نداء الخو تدري بيه تسوى 12 دكتور طبتك علي. الله الله الله، الدنيا بس وياي خابط صفاها. اي. الدنيا بس وياي خابط صفاها، حرجم لبلبلعوم واعرض هو. الله، الدنيا كلش حيل وكحه وعنيده. الله الله، تتحزم حزامي اللي ما تريده. فشلت الدنيا وياي، دقت الدنيا وياي فشلة احكي بيها، دقت الدنيا وياي فشلة احكي بيها، الغرقت وين راقطتني بيها. الله.